عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن جينا على المقبرة وفي كثير من الحجار يعني خلعينه بهذه الطريقة، شايف يعني في هذيك كمان راحت، سبحان الله. هاي وحدة وهاي وحدة وهاي وحدة وهاي وحدة.